ليه الجرح لو من غالي أذبح بالبطيء؟ ليه الفرحة مشيت من طريق وأنا في طريق؟ ليه كتر الوجع خلاني مش حاسس بشي؟ ليه دايما بعيش طايق وسمح في اللي خان؟ ليه بقول نصيب عشان أجيبها على الزمان؟ ليه بضحك وإيدي ماسكة جرحي بخاف يبان؟ بقابل ياما ناس وكلهم زي بعض، يا ريتهم حسوا بيا. العمر يعدي لكن الأشخاص والأماكن والأيام هي وبقابل ياما ناس وكلهم زي بعض، يا ريتهم حسوا بيا. العمر يعدي لكن الأشخاص والأماكن والأيام هي